هذا من ضرب البرد، هذا قلبها سبحان الله العلي العظيم. وما زال البياض هو سيد الموقف، بياض في بياض ما شاء الله تبارك الله، خيال وأجواء رائعة جميلة جدا. الآن مضى على البردية ساعة كاملة والدنيا بيضاء ما شاء الله تبارك الله. الشقيق غرب حايل 23 ربيع أول 1442 الموافق 9 نوفمبر 2020. أبو عبد الرحمن الصخري.